سير جويتي دائما تقول بأن كتيبة الخراب من أفضل ما كتبت، وتردد هذا الأمر في الحوارات في اللقاءات، وتقول بأن كتيبة الخراب كانت اختصارا واختزالا لمسار يعني ربما شخصي، ولكن رواية المغاربة استحوذت على النقاش الأدبي والروائي. الآن أكثر من سنتين الرواية أصبحت هي الأولى وتباع بشكل كبير جدا. هل تخشى بأن تكون ضحية الرواية الوحيدة؟ بأن هذا النجاح في المغاربة يمكن أن يؤثر على المسار الأدبي لأستاذ جويتي كما حدث مع محمد شكري، كتب زمن أخطاء، كتب وجوه، لكن في نهاية المطاف اختصرت الخبز الحافي محمد شكري. هل تخشى بأن تختصر كرواية المغاربة؟ ما عنديش أنا هذا التخوف. الأسباب هو أن الناشر مثلا هضر معايا يومين هذه قال لي راه الآن المغاربة تتبع أكثر من الوقت اللي راه الناس يطلبوها ليا بزاف وكذا إلى آخره، وتيقول لي راه الناس تنتظروا تيجيو تيسولوني واش أدير. أنا نقول لك أول مرة غادي نقول هذه القضية، المغاربة ما كانتش رهان شخصي بالنسبة لي أنا، كانت وقعت شي ظروف شخصية ما بقيتش في المسؤولية، وتراكمت عندي واحد المرارات ديال التجربة ديال مدير مصلحة خارجية في منطقة معينة، ويخالط الاجتماعات الرسمية ويخالط السلطة ويخالط التدبير الترابي، وهذا كل شيء هذيك الأشياء تراكمت عندي. وكان يمكن نقول لك دابا إلا طوال لي الله في العمر نقول لك سأكتب مثلا رواية طويلة على العيطة، غادي نكتبها نرجع نكتب على البادية اللي كتب في ليه الشمس، سأكتب رواية على مريري دانا تعتيق، سأكتب رواية على التنمية البشرية، ديما نكتب على التنمية البشرية بطريقة ساخرة، الأشياء اللي شفتها أنا والأشياء اللي اسمه كيفاش أنه كل ما خدينا شي حاجة تردوها كاريكاتير زعما اسمو تيدخلوا فيها الناس وهذا، ولكن المغاربة جات لذلك راه كتبتها في واحد الفترة وكنت تنكتبها بحال شي واحد محكوم على انه يكتب هذاك النص، كيفاش كتبته كذا كذا الى اخره. شي مره نكتب شي حاشيه على هذه المساله، ولكن انتظر النص اللي انا اكتب الان نص على الجبل، لانه الجبل ما كتبناش عليه بزاف، والنص في تصوري دابا يمكن نكتب 400 صفحه، ولكن النص غادي تكون فيه شي 1600 صفحه، وعندي هذا الرهان كيفاش نشد واحد من الصفحه الاولى حتى الصفحه 1600 وهو تيقرا. كان عندي دائما مع الاصدقاء تنقول لهم غادي نكتب واحد الروايه فلوف بحال الروايه ديال القرن التاسع عشر، ما غادي ندير فيها لا تجريب ولا حتى شي حاجه، ستعتمد على قوه ديال الحكايه وقوه الاشياء اللي بغيت نقول على المغرب، نقول على المغرب من خلال الجبل، من خلال القبائل الجبليه، ومن خلال ما دارت فرنسا في الجبل وما تنديروا في فرنسا في الجبل دابا. فاكتب هذا النص على هذه المساله. طبعا يمكن يكون نص فاشل لما نكمله ويمكن المغاربه، ولكن انا بالنسبه لي لو الا اعتقدت بانني ما عمري ما نكتب بحال المغاربه غير نتوقف على الكتابه الان دائما لما تنتهي مع شي نص كانك شي واحد مشيتي معاه في الكار وكانت الرحله معاه ممتعه، رغم ذلك تتوصلوا لواحد المحطه وتتنفصلوا. لذلك رغم المديح الكبير اللي تقال في المغاربه تعجبني ايضا نلقى شي واحد يقول ما عجباتوش وانني ما كانش ندير كذا ولا هذا، لانه المهم في هذه العمليه كلها هو انه هذا البلد اللي تيقول لك الناس راه ما تيقراوش 500، راه ما تيقراوش الناس فيه، راه ما كذا، راه هذا راه عام كتابه في ملال بعد 500 نص، ولكن تلقى باقي اللي تيقول راه المغاربه ما تيقراوش اكثر من 500،
دابا حنا وصلنا للطبعه السادسه وغادي يديروا الطبعه السابعه والثامنه والعاشره وغتبقى تقرا الروايه لانه دائما مطلوبه. انا تنشوف عافني ملا الناس اللي تيتصلوا بيا باش يبغيوها. كاين ايضا واحد المنجم ديال الكتابه انا بالنسبه لي كاين لامستو هو قلتها للسي السباعي قبيله، قلت ليه شتي اللي عندنا روائي في المغرب هو التاريخ السياسي في المغرب. تاريخنا السياسي منجم ديال الروايه، منجم ممكن تكتب مئات الروايات الرائعه على ما نعيشه سياسيا، لانه احيانا يمكن تخيلوا شيء ما يمكنش تخيلوه كما يقع في الواقع. واش تتخيل انه في البرلمان يجي واحد ويجاوب على سؤال ماشي السؤال اللي عطاه ويقول هذا هو الترتيب اللي تعطاني؟ بمعنى انه احيانا الواقع اللي تنعيشوا فيه اشياء هذاك ممكن تخيلها وما تخيلهاش، سورياليه. بمعنى ان احيانا والله الا تيجيني انا ندير كولاج ديال بعض الاشياء، بعض الخطب، بعض الاحداث، بعض الاشياء وتقارنها مع الشعارات مثلا التي ترفع، الشعار ديال الكفاءه والتجسيد ديال الكفاءه ديال هاد الاشياء منجم خص بالروايه. الروايه هي الوحيده، لانه شنو هي الخدمه اللي يمكن تقدم روايه لمجتمع معين؟ هو تجعلو يشوف صورته في الروايه، هو تجعل صورته. لذلك انا اقولها دائما وقلتها في اللقاءات كلها، راه دوك الاعطاب اللي كنت نهضر عليهم في المغاربه كنت نهضر على نفسي انا، هذوك الاعطاب كلهم فيا. انا ما تندير الحاجه تيقرب الوقت ديالها، ما كنت نجاوب ملي كنت نقرا تيعطونا بزاف ديال الفروض نديرهم في العطله، تنخلي حتى لحد في الليل اللي تنبغي ندير كاع دوك الفروض العطله كلها وانا تناسب. ما عمري حتى وانا كبير الا درت شي التزام مع شي حتى معاك فاش كتب لك شي نص ما تكتبوا حتى تبقى ديك 3 ساعات تنقول لي واخا صبر عليا دابا رانا غادي نكتبوا الكتاب. انا فيا هذا السلوك، حنا كاع ما تنديروش الاشياء وما تنديروهاش في الوقت. العلاقه ديالنا بينما الحداثه هي اللي غادي نختم بها. الحداثه هي العلاقه بالاساس مع الزمان. لما فهمناش بان الحداثه بالاساس بنيت على تقليص الزمان راه ما غادي نفهموا حتى حاجه. كل شيء هاد المنجزات اللي دارت هي التحكم في الزمان. تنجي الرباط 3 ايام واللي تنجي ليه في 3 ساعات، واحد الوقت غادي نولي نجيو ليه في دوك لي فيزي في ربع ساعه ولا ثلث ساعه واقل. بمعنى انه الحداثه في نهايه المطاف هي واحد السعي انساني محموم للسيطره على الزمان. مع كامل الاسف حنا في الزمن السياسي والزمن الاجتماعي الشيء اللي ما كاينش هو الزمان. كلفه ديال الزمن ما ينجز دابا في التعليم في الاصلاح وكذا ما ينجز الان تنخليو ما تنديرو حتى 2030 وغادي نبقاو نخلصوا من هنا ل 2030 ولما تنديرو ما تيبقى عنده حتى جدوى. المشكل مثلا ديال التعليم هو الاصلاحات اللي خاص دار في السبعينات ما درناهاش في السبعينات. فدائما لانه المزايدات وكذا وهذا وشد لي نجبد ليك وناس عندهم مشاريع اجتماعيه مختلفه وهذا تنبقاو. فلما ننزل الاصلاح لا تعود للاصلاح اي جدوى واي صلاحيه. نعم. سي زويتي غنوقفوا واحد شويه مع فاصل موسيقي. استاذ عبد الغني بوغروفه.
إذا مساء الخير مرة ثانية في هذا اللقاء مع الأستاذ الكاتب اللوائي عبد الكريم الجويطي الذي ينظمه مقهى الفن السابع ضمن سلسلة من الحوارات مع أدباء ومفكرين على المستوى المغربي وكذلك على المستوى الوطني بصفة عامة. أستاذ جويطي، علاقة بمشروع الحداثة والتحديث، كنا نتحدث عن مشروع الحداثة والتحديث في المغرب. إلى زمن قريب كان الاتحاد الوطني اتحاد كتاب المغرب يمتلك مشروعا ثقافيا بديلا للسلطة أولا، وكذلك مشروعا للدفاع عن الديمقراطية بالمغرب. اليوم هذه المنظمة التي كانت تأوي الكتاب، التي كانت تدافع عن استقلالية القرار الإبداعي، عن استقلالية القرار السياسي، تدافع عن الحق في الانتقال الديمقراطي، تعيش وضعية متأزمة. هل يمكن أن نقرأ أزمة اتحاد كتاب المغرب بأنها أزمة حداثة في المغرب، أم أنه لم يقدر على استيعاب التحولات الجارية، أم أنها في نهاية المطاف أزمة بنية؟ أشكرك على هذا السؤال. رغم سنوات هذه ما بغيتش نهضر في اتحاد كتاب المغرب، ربما أول مرة غادي نهضر علانية في هذا الموضوع. الحركة الثقافية بصفة عامة ولدت في المغرب في حضن الحركة الوطنية، بمعنى أنه أقطاب الحركة الوطنية كانوا في نفس الوقت كانوا رجال عمل سياسي، ولكن في نفس الوقت كانوا هم أيضا هم فاعلين ثقافيين، سواء كتاب أو شعراء أو مهم ينتمون للحقل الثقافي. فمثلا واحد بحال المختار السوسي ما يمكنش تفصل فيه السياسي على المثقف، على الفاسي ما يمكنش تفصل السياسي على المثقف، عبد الله إبراهيم ما يمكنش تفصل. حتى السياسيين اللي ما كانش عندهم إنتاجات أدبية ولكن عندهم خلفية ثقافية عميقة، بحال مهدي بن بركة وعبد الرحيم بوعبيد، لما تقرا المذكرات اللي خرجت مؤخرا تتحس بأنه كان تيمارس السياسة بخلفية ثقافية عميقة، وعلى الأقل بتصور ثقافي للمغرب المنشود. لذلك السياسة النبيلة الحقيقية تيديروها المثقفين، ودائما داخل الأحزاب تيتميزوا واخا تيتحاربوا، تيتميزوا المثقفين دائما اللي عندهم رؤية ثقافية للبلد وقدرة على تشخيص البلد تشخيص ثقافي، لأنه التشخيص السياسي هو تشخيص ظرفي وإيديولوجي ومبني على المصلحة. الثقافة دائما هي رهان على الزمن المتوسط والزمن البعيد. بالمقابل لما بدا الصراع بين لما الحركة الوطنية انقسمات وبدا الصراع في المغرب ديال الستينات والسبعينات، كان الحقل الثقافي أحد الحقول الكبرى ديال إدارة الصراع. ربما أحد المؤتمرات الكبرى ديال اتحاد كتاب المغرب لما جاء بعض الكتاب اللي موالين للسلطة للسيطرة على تصدوا لهم المثقفين ديال الحركة الوطنية وديال الأحزاب ديال اللي تمخضت على الحركة الوطنية، واستطاعوا أنهم يخليوا الاتحاد كواحد الجبهة من الجبهات التي يديرون بها الصراع. أعتقد بأن هذه القضية استنفذت الدور ديالها، واعتقد حتى أسس وفكر باستثناء المبدأ الكبير ديال الوطنية، لأنه إذا كانت شي معيار كبير ديال الكفاءة هو الوطنية، راه يمكن تجيب كفء لشي قطاع وماشي وطني يخربوه ويبدا ياخذ الرشوة وكذا وكذا. راه الكفاءة المعيار الأساسي فيه هو الوطنية، يكون الواحد عنده واحد المقدار كبير ديال الحب ديال هذا البلد وغيره لهذا البلد، وعنده واحد أن مستقبل هذا البلد تيكون من بين الأشياء أو الهواجس الأساسية ديالها. الأسس
اللي تبنات عليها الفكره ديال الحركه الوطنيه، اعتقد بانه خصنا نخرجوا من منطقها الى منطق جديد. ما كاينش الوقت، ولكن انا عندي شي فكره هذه يمكن نقولها في الروايه بطريقه اخرى. مثلا ذاك ان تبنات الحركه الوطنيه على هاجس البحث عن التوافق باي ثمن. احيانا التوافق هو ستاتيكو، هو إلا بقينا دائما تنبحثوا على التوافق في التعليم في كذا، فدائما تنتصر الوضع القائم. لأنه البلدان علاش الديمقراطية مزيانة؟ ما مبنياش على التوافق، أي أنه الطرح اللي تيجيب الأغلبية هو اللي تيطبق، والطرح الآخر تيولي في المعارضة وتيبدا ينتظر باش يهزم انتخابيا الطرح اللازم. بمعنى انه في نهايه المطاف هذا السعي باي ثمن الوصول للتوافق من الاشياء اللي عطلة. انا في نظري اننا بعض الاطارات تتموت، الاطارات بحال بنادم. ولنا في اوروبا اللي يمكن نعتبروها معيار لنا، انه احيانا بعض الاحزاب عندهم تستمر 12 سنة 14 سنة، واحيانا في هذيك 12 سنة 14 سنة تتوصل للحكم، ومن بعد ملي تتوصل للحكم تيحسوا دوك الفاعلين سياسيا بان هذا الحزب الظروف فاش نشا والمبررات اللي جات والاهداف انها استنفذت الدور ديالها، فبالتالي تيحلوا هذاك الحزب وتيأسسوا اطار جديد. لماذا ما تنامنوش بان الاطارات تتموت بحال بنادم وعندها انديري دوفي، عندها واحد الاسم؟ راه احيانا ديك الرغبه باي ثمن اننا نخليو شي حوايج تتولي مضحكه وسورياليه. انا في اعتقادي حتى بقاء بعض الاحزاب دابا في المغرب اهانه لهذيك الاحزاب، لان ما وقع فيها وما يقع اهانه لتاريخها، وبالتالي خصها تحل نفسها. ما خصناش نخافوا من هذه القضيه. هذاك الحزب أسس في ظروف تيدير ليه المغرب، في ظروف تيدير ليه وكذا وكذا وكذا، ولكن لم تعد الامور كما واش نخليه تيوليو تيحنقزوا عليه الدراري، فهمتي؟ وتيولي فهمتي؟ بمعنى انه حتى انا كنت من الناس اللي مع الاستاذه رشيده اللي حضرت في اللجنه وكذا وهذا. الان دابا رايي انا الحقيقي في الاتحاد انه الاتحاد انتهى، لانه مع كامل الاسف في التجربه الاخيره كانت تجربه مدمره للاتحاد، وكنت نقولها انا الناس اللي كانوا فيها تنقول لهم شيء واحد غادي تخرجوا به هو الذين قتلوا الاتحاد، الذين قتلوا. لانه احيانا ملي تشعدوا واحد الفكره مزيانه اننا الاشياء اللي ما تقدرش تدافع على نفسها، اي تدافع على حاجتنا ليها، ما كاينلاش نبقاو شادين فيها. بمعنى انه بعد كثيرا من الاشياء ماشي تنخليوها لانه احنا في حاجه ليها، لا، لاننا نعتقد انها ضروريه ولكن انتفت الحاجه ليها. فبلدان كثيره عندها حياه ادبيه احسن منا واقوى منا ما فيهاش اتحادات الكتاب ولا ماشي بالضروره، يمكن دار اطارات، يمكن يدار صيغه اخرى ديال اتحاد الكتاب، لان اتحاد الكتاب المغرب دابا فيه الفنان التشكيلي، فيه اسمه يمكن يكون واحد الوقت اتحاد كتاب المغرب ديال الكتاب حقيقه، الشعراء والروائيين وكتاب القصه والنقاد. بينما الان هذا المفهوم الموسع واحد الوقت الا جيتي تعطي للناس كاع، دابا تتخرج 300 روايه في العام في المغرب، تيخرج 500 ديوان شعري. هاد الناس بالمعايير ديال الاتحاد اللي عنده جوج النصوص خصو العضويه. الان راه خصك تعطي العضويه ل 3000 ولا 4000 واحد. الا ولات عندك 4000 5000 ما يمكنش دير مؤتمر، خاصك تبدا دير المؤتمرات في الاقاليم، وبزاف ديال الاشياء خصنا ناسمو. ثم ما فيها باس حاجه اللي ماتت ندفنوها، لان واحد الفقره في المغاربه كون عندي المغاربه دابا نقراها لكم، اننا حنا بزاف ديال الاشياء ماتت وتنعرفوها ماتت
وتنبقاو شادينها. سي جويتي، انت دائما كان عندك راي في المجال السياسي، تحاول بعض المرات ان تقدمه على طريقه المقفع، ولكن عندك راي. نقرا لكم هذا لانه ربما في حافظ الصفحه هذا السي جويتي طبعا. لا لانه هذه قلتها في داك الفصل اللي كنت نهضر على المغاربه، وانا تنامن بها. داك الشيء علاش غادي نعاود نقرا عليكم. هي هذه هي تتلخص الجواب اللي غبرنا. لا يريد هذا البلد ان ينفض يديه من شيء انتهى، يدفنه وينصرف لبناء شيء جديد كلية. هنا الجثث تخالط الأحياء وتدلي بدلوها في حاضرهم ومستقبلهم. هنا الجثث تتحرك وتتكلم وتستدعى لأداء خدمة ما. هنا الجثث ملحاحة ومتطلبة وقادرة على المنافسة والمزاحمة. جثث زوايا العصور الوسطى، وجثث أحزاب لم يعد لها من مبرر، وجثث مؤسسات لدر الرماد في مرحلة ما، جثث طقوس في الحكم، جثث نظريات وأفكار، جثث عجزة ما زالوا يصرون على تدبير المستقبل. لا ننهي ولا ندفن ونوسع دائما للماضي مكانا أكبر في حياتنا. هذا هو الشاهد. سي جويتي دائما في هذا الجثث في سياق الجثث كان عندك رأي سياسي دائما، يعني ما تلحش على هذه القضيه. لا كان رأي سياسي تأثر. انا عارف دير بحال داك الهره. شوف انا الرأي السياسي يمكن يكون ساذج وديال شي واحد ما مارس السياسه، وهذا الآراء السياسيه لا يعتد بها. يمكن نقول شي رأي في الروايه شويه متوسط. كاين رأي سياسي كثير. كنت كتهضر قبائل على سميتو السياسه والاحزاب، تشوف الصحفيين بداو كيكتبوا، عارف انك قلتي شي حاجه. سي جويتي تقول، نرجعوا للنقاش، تقول في تلخيص 10 سنوات، وإن كانت أحزاب الإدارة مجتمعة قد نجحت في هذه العشرية المجيدة في أن تعطينا مسيرة ولد زروال دفعة واحدة كتكثيف للخواء والغباء وقصار ذات اليد السياسي، فإن الحزب الذي يقود الحكومة صار يعطينا نفس المسيرة لكنه بالتقسيط المريح. هل هناك بالفعل خواء سياسي اليوم سيد؟ طبعا أنا لأن المتأمل أو المتتبع للحياة السياسية قد تنتج الكم ولكن لا تنتج الكيف. وحتى يمكن أنا نسولك دابا، لأنه في وقت معين في تاريخ المغرب كان لما تيكون سياسي معين غادي يجي للتلفازة في برنامج حواري، كان أكد لك بأنه المغاربة كلهم تيستمعوا ليه. لما كان في التسعينات يمكن نذكركم بالبرنامج ديال المرحومة ملكة ملاك، يمكن تذكروا كيف أن المغاربة كلهم كانوا تيجيو، لأنه أولا غادي يسمعوا بناء موقف حول مسألة معينة، وثم كانوا يعرفوا بأنه هناك صراع، وهذا الصراع في ديك الحلقة ستتم واحد الصيغة من الصيغ ديال الإدارة ديالو. فالآن أولا الخطاب، وهذه قلتها في المغاربة، أن صرنا نتكلم لغة واحدة، لأنه كمتتبع للشأن السياسي في المغرب ممكن نديروا أنا وياك واحد العملية، ناخذوا خطب ديال الزعماء السياسيين ونديروا لها تحليل لساني سيميائي، غادي نلقاو بأنها عندها نفس المرجعية وتستعمل نفس المفاهيم، وعادة ماشي المفاهيم اللي هي اللي جابتها، المفاهيم اللي جابتها الدولة. مثلا لما الدولة تبدا تهضر على التنمية البشرية
الفاعل السياسي تتولي من الكلمه الضروريه في الخطاب ديالو يستعمل كلمه ديال التنميه البشريه. الان الدوله تتهضر على الكفاءه، تيولي الفاعل السياسي في اي خطاب تيقول بانه احنا حزب ديال الكفاءه وكذا. احنا عندنا لانه الوسط السياسي خصو يكون قائد ماشي تابع، وخصو يكون مبلور ديال الافكار ومبلور ديال المفاهيم، مبلور ديال المفاهيم. لانه في نهايه المطاف انا من الناس اللي تيامنوا بان اعظم وانبل شيء ممكن يدار في السياسه. انا تنامن بهذه القضيه. ايضا اؤمن بانه هذاك الراي اللي تيقول بان المثقف خصو يبعد عن السياسه وكذا وداك الشيء غير لسخ وكذا وكذا، هذا موقف سلبي ومضر بالتطور التاريخي ديال اي بلد. المثقفين النبلاء والكتاب النبلاء هما اللي تيديروا السياسه، هما اللي تيمشيو عند الناس وتيختبروا افكارهم لدى الناس وتيدخلوا في التفاعل مع الناس. راه لما تنخرجوا من بابنا كما تقول حنا أرنت، ندخل في المشترك الإنساني اللي مبني على التعدد، وأي فكرة وجيهة وناجعة وقوية تختبر نفسها لدى الناس. باش نرجع لهذا القولة، كل مؤشرات ديال هاد 10 سنوات في المغرب هي مؤشرات سيئة، لا في المجال ديال التنزيل ديال الدستور، لا في المجال ديال حقوق الانسان التراجعات اللي كاينه، لا في المجال ديال المديونيه، لانه حكومه التناوب اعتقد بانه انجزت واحد القفزه كبيره في تخليص المغرب من المديونيه. الان رجعنا وكاين حديث الان على اسمه. انا مع احترامي وعندي بزاف ديال الصديقات والاصدقاء في الحركه ديال الاسلام السياسي، وأكن لهم التقدير والاحترام للمصداقيه ديالهم. ما اخذ شخصيا على هذه الحركه هو انه ممكن دير خطاب اخلاقي قوي، ولكن خطاب ديال مواجهه المشاكل في الدوله اللي تتطلب الكفاءه التقنيه في معالجه قضايا ما تتطلب لا قال الله ولا قال الرسول ولا كذا، تتطلب واحد الخبره فتفتقدها. لذلك تلاحظوا بانه طيله 10 سنوات عندنا نفس الاسماء. الحزب الذي اخذ الاغلبيه في 2 تجربات استطاع يعطينا نفس الاسماء. وانا ماشي انا اللي تنقول، اشخاص صادقين فيهم تيقولوا بانه احنا فخفقنا. وعموما لانه سهل في الحقيقه دير السياسه من الدين. انا حتى الانتصارات اللي تديرها الحركه الاسلاميه او الحركات اللي تستند على الدين، انتصارات انتخابيه، لا اعتبرها انتصارات في نهايه المطاف. لا اعتبرها، لانه فرق بين نقول لك انا الشعب فيه الاميه كذا 40% ويعتقد بانه التصويت راه تصويت على الدين وتدخل في داك الشيء ديال الجمعيات اللي احيانا تجيها الفلوس من برا وتعطاك العيد وتعطاوك الادوات وكذا. راه ما يمكنش السي محمد نمشي انا نتنافس معاه ونقول له، هو يقول لي قال الله وقال الرسول، وانا نقول له انا بغيت ندير انا وانا هذا التصور ديالي وهذا. بمعنى ان في نهايه المطاف هذوك الانتصارات وداك الشيء كلها انتصارات ما عندها لا معنى لها، لانه لا احد في نهايه المطاف. انا اللي تيجيني بانه شوف، لما مات الرسول صلى الله عليه وسلم، لما مشاو السقيفه ديال المساعده، راه حتى واحد رجعوا للطبري، راه كان نقاش منا امير ومنكم امير، حتى واحد فيهم قال الله، حتى واحد ما قالوش حتى ديال قريش ابو بكر وعمر. داك الحديث اللي كاين في صحيح الائمه من قريش ما قالوهاش. كان نقاشا مدنيا في السياسه. شكون اللي يحكم؟ ما كان لا استشهاد بالقران ولا لما مات عمر ما قالش بانه راه قال هذاك مات ابو بكر دار عمر قال لهم هاد الناس يختاروا وبنى. عرف هو بانه ما عمر ما غادي يختاروا عالم، عارف لانه هو عارف السياسيه. لاحظوا
التدوين، بمعنى انه هذه القضيه ديال باش انا ما بغيتش ندخل في هذا الموضوع، ولكن راه مع كامل الاسف، لانه في الدين حتى في التجارب في اوروبا هو مفتوح دائما على المزايده، لانه هو قابل للمزايده. دابا انت تكون تجي باسم الاسلام معتدل وكذا وتبني تصور سياسي ودير حزب، وهذا راه كون متيقن بان واحد غادي يكفرك وغادي يقول لك لا هذاك الاسلام ديالك